صافي اختي، الرفيسه هي طابت. ها سمعتي اختي؟ هاي زيدي نسقيوها. المريقه ديالها جات خاسره. ها انت اختي تشوفي على عويناتك. وحده قالت لي ايوا تا نشوفوها كيفاش غتجي. ويلي يا ويلي صاحبتي، راه هاك امك هاك باك هادي، الله يهديك صاحبتي. بيني وبينك حيت دابا اختي الضياف اللي عندي جزائريين، فهميني، حنا تقريبا كنديروا نفس الاكلات، الجزائر والمغرب، comprendre. هما le goût ديالهم ماشي هو le goût ديالنا. c'est pour ça راني درت لهم اليوم هاد الرفيسه هادي باش يذوقوا الرفيسه هما، حيت مشيت انا لبلادهم دقت الرفيسه ديالهم، دقتها كيفاش دايرة بالحماص، مذاق مختلف، ولكن بغيتهم يذوقوا ديالنا، comprendre. نجيبو الدجاجة ديالي، ها هي الفوق. ايوا نديكوريو اختي، ندير لكم خاطركم مع حاطين عليا خديجة خديجه.